اهلا وسهلا ومرحبا بكم اليوم معايا في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، اموركم هانيه. كيف ما وعدتكم في الفيديو السابق قلت لكم غادا نوريكم التغييرات اللي درت في الكوزينة اللي كتشوفوها ورايا. المهم غادا نخليكم تشوفوا كيفاش صايبنا هذا الديكور اللي ورايا ونرجع. تقطع ليا الفيديو. المهم قلت لكم غادا نوريكم شنو كيفاش صايبناه ونرجع معكم من بعد. المهم كما كتشوفوا معايا هذا هو ال meuble اللي كان عندي، كان بحال شكل الباغ وكنت دايرة الكراسة من اللور ديال الحديد. كان عندنا بزاف ديال les meubles ديال الحديد وصافي. واحد الايامات كان زعما la mode الحديد هادشي، ولكن من بعد ما بقيتش حامله في الدار صافي قلنا غنبدلوه. واخا هو نافعني ولكن كيجمع القش. انا مبقيتش بغيت نجمع القش في الدار، بغيت نخلي ما قل ودل، لان كثرة القش غير كترون وصافي. دابا هاد les caisses كاملين هما درتهم في الكراج. بعدا في الكراج كينفعوا، كيتحطوا فيهم هذوك les outils وداكشي احسن. ها اللي ندير بحال زعما انا اللي غندير العود غادي يوصلوا حتى لفين كانوا هذوك ال meuble ديال الحديد، حتى لهنا غادي يوصل بالعود طالعين. مازال غادي يقطع على حد الحيط السقف، وهادو غادي يبقاو غادي يجيو من وراهم هاد التريات ولا ما عرفتش كيقولوا لهم les appliques صافي. وهاد ال meuble كنت لعقلتو كنت شاركت معكم هذاك ال papier peint غادي نلصقوه ديال العود، نلصقوه على هذا وهذا وهاد التحتانيين وهاد العود هذا غادي نزيدو هنا في هاد الجهة، وهذا غادي يتحيد. وهنا غيتدرك. Mais ça va avancer, hein, les bouts de bois, ils vont pas rester comme ça, hein. في غادي يجيو derrière les lampes. Ils vont venir jusqu'ici. Oui. هنا دار الكادر ولكن باقي ما فيساش، ودابا كيعبر planche ب planche حيت الارض عندنا ماشي plate، شي بلاصة طالعه شي بلاصة هابطة، داكشي علاش ماشي غيكون عندهم نفس العبار. دابا كياخد planche ب planche وغادي يقطعهم حيت فايتين حيت طوال صافي، غادي يجيو مصافين حتى لهنا. Oui, crayon. ديتي معاك؟ صافي ما ديوش على الكوزينة، راه اليوم الجمعة كسكسو، باقي خصني نحيد كاع داكشي. صافي هنا كيف ما شفتوا هنا كي يعلم البلايص اللي خصو يقطع وفين خصو يتقب داكشي باش يجي داكشي مقاد. وهاد دابا هذا ال cadre déjà لصقو ولكن زعما غير باش ياخذ العبارات، اما هنا كان باقي ما زعما ما شاد حتى شي حاجة، مازال غادي يتقب ال planche التحتانيه والفوقانيه باش هذوك ال planches اللي غيجيو الوسط يتخشاو في دوك التقابي، تخشاو في الثقبه الفوق والتحت باش يدوروا، حيت الا ما داروش دوك التقابي غادي يبقاو غير واقفين كما انستاليتيهم المرة الاولى غادي يبقاو. اما دابا كيقدروا يدوروا ان حتى شي واحد ما يشوفك الا كنتي في الكوزينة، ويقدروا يرجعوا زعما droits باش يبينوا الضوء ويبينوا شكون كاين في الكوزينة، فهمتوا؟ المهم غادي تشوفوا النتيجة النهائية من بعد. هنا من بعد ما تقطعوا كاع هذوك les planches اللي كان خصهم يداروا في الكادر، بدينا كنجيبوا كل وحده بلاصتها، لان كما قلت لكم حتى شي وحده ما قد الاخرى في العبار. هذاك الشيء علاش استعملنا الارقام، رقمنا كل وحده الفوق والتحت باش نعرفوا كل وحده فين هي الثقبه ديالها. كل ثقبه درنا حداها الرقم، وكنجيبوا كل planche في الرقم اللي كتبنا في الاول، سهلت علينا القضيه. صافي حطيناهم كاملين في الكادر هذا الفوق ديال الكادر، واللي من ديك الجهه اللي جهه الصنداله هذاك هو اللي غيجي لتحت. صافي كيبدا يلصق كل وحده فدوك التقابل اللي كاينين لتحت، وعاد غادي يفيسي الكادر من الجناب باش يشد فراسو، وهذوك les planches اللي درنا للوسط ما يطيحوش. وصافي غادا نهزوه كما غادا تشوفوا معايا من بعد، غادا نهزوه ما غادي زعما ما غادي نتقبوا الارض لا والو، غادي يلصق غير ما بين هذاك السقف والارض، حيت عبرنا هذاك الشيء بالقياس مقاد، جا نيشان، ضربنا شويه، ضرب شويه غير بالمطرقه باش يدخل مزيان مفيكسي، ما يطيح ما والو، مبلوكي ما بين الارض والسقف. المهم البنات، هنا دابا صافي لصقنا هذوك ال planchات في التقابل اللي كنا درنا ليهم من الفوق ومن التحت، اللي كنا درنا ليهم زعما بحال زعما انا دايره شي حاجه. المهم دارت تقابل الفوق وتقابل التحت ودخل هذوك ال planchات. ودابا الكادر ديال هذا غادي يدير ليه les vis. دابا مشى يجيب باش يلصق ال visات لهادو الكادر ديال الجناب، وعاد غادا نهزوه باش يجي يلصق مع هذا الحيط اللي غادي الحفله. قلت لكم صافي غادي نهزوه من بعد وصافي سالينا، غنكونوا سالين. Normalement. صافي هنا كما كتشوفوا الكادر كيفيكسي في الكادر، وانا كندفع برجلي باش ما حيت هذيك la perceuse باش كي يدير هذاك ال vis باش كيدخلو كيبوجي. داكشي علاش انا كنحبس من الفوق باش يبقى شاد في بلاصتو. غادي تشوفوني كنجلس في الارض باش نستعمل كاع la force ديالي باش ما يبوجيش هذاك الكادر. صافي في القناة كاملين وغادا نهزوه. وفي هاد الهزه اللي كنا خايفين طيح علينا شي وحده تكون ما فيكساش مزيان ولا داك، ولكن الحمد لله كلشي كان fixé مزيان، غير هو كان خصو شويه يتضرب باش يدخل مزيان تحت من هذيك البودره. صافي كما كتشوفوا خدا غير العود باش يضرب به، ما يضربش directement في العود باش ما يتهرش. صافي من الفوق شفتو كان خارج واحد شويه، غير ضرب جوج ضربات بحال هكا ودخل في بلاصتو. صافي دابا مفيكسي مزيان، زعما راني كندير لكم. صافي الكوزينه راه باقا ما مجموعه ما والو. المهم هذه هي النتيجه النهائيه. كما كتشوفوا راجلي غادي يدورهم هذوك ال planches، هذوك العود، غادي يدورهم من بعد باش تشوفوا كي كيدوروا. داك ال système ديال ال visات باش مشدودين لتحت هما اللي كيخليهم يدوروا بحال هكا، يا اما تخليهم droits ولا ديريهم بحال هكا الجنب. زعما فكره زوينه وعجبتني بزاف، احسن من داك الحديد اللي كان محطوط تما. هو صراحه في الاول كان زوين، ولكن من بعد طلع ليا في راسي. والعود كيبقى حاجه زوينه ماشي بحال الحديد. وهنا غنوريكم بالليل في الضوء كي كيخرج من بين هذوك. بين هذوك العود اللي الوسط، كيعطي منظر زوين في الليل. وصافي، بقاو معايا حتى الفيديو الجاي ونكملوا ال meuble اللي قلت لكم غادي نديروا ليه ال papier peint. صافي، غتكونوا دابا شفتوا الشكل النهائي. المهم هو هذا، كنت وريته لكم في الليل حتى هو، وهنا بالنهار حيت ما كنتش صورت مزيان فاش يلاه كنا صايبناه. المهم هو كما كتشوفوا ورايا كيجي هو déjà وريت لكم في الفيديو. المهم انا عاجبني، تقولوا لي في ال commentaire كي جاكم. وحتى غنكمل الكوزينة كاملة ونقول لكم كل حاجة بشحال طلعت علينا، لان كيبان لينا هادشي كنقولوا راه زعما غالي، ولكن صراحة هذا طلع لينا رخيص، لان العود شريناه رخيص صراحه. ولكن اي حاجة صايبتيها بيدك كطلع لك رخص من ما تشدي شي واحد. هذا ما كان، غنخليكم نقول لكم السلام عليكم. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نوريكم البلاكار هاد الجهه. المهم باقا ما شفتوش، المهم ما ديوش على داك القراعي تاعت وداك الشيء، راه باقا ما مصايبه والو. حتى هادوك ديال الضو باقا ما ركبناش ليهم ال cache، باقا ما ركبناش ليهم ال cache، بشوية بشويه. قلت لكم غادي نشارك معكم البلاكار اللي درنا ليه داك ال papier. وبسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.